بلشت عشان ايه، خليه يسوي لي اول شغله ستيكه طالعه. صور لنا ستيكه. بلشت فيديو بس ما شوف عندي الكروت ملخبطين. ماشي، شوفوها. ماشي، كلهم ملخبطين، شفتوها؟ كلهم ملخبطين. شوف هعمل هيك بالكروت، بتقول لي وقف اي مكان بدك اياه. ماشي، واقف. هون تريد انزل شوي كروت كمان؟ طيب شد. واقف. هون تريد انزل كمان لحد؟ حاضر. طيب شوف الكارت، هي اعطيته احتمال. شوف الكارت وريه للكل. ماشي، رجعوا على النص. شوف ما راح اسوي شيء شيء على السريع، انا اقطع المكان، راح احط هاي لفوق، راح احرك ايدي هيك بس يطلع كارتك لفوق. شوف راح امنع اقطع من هيك. ماشي، هو كارتك البنت الكبرى، ما هيك؟ شوف بنت الكبرى راح احطها فوق، هي راح احطها من نص الكروت. تعال اقطع من مكانك، راح احطها نص الكروت فوق. ما هيك ما راح تطلع. شوف المرة، المرة أنا ما راح ألاقيها، أنت راح تلاقيها. ماشي، راح أحط الكروت، راح أحط الكروت هون. بدي إياك بأي مكان بدي إياك من هون مثلا تشيل تقطع الكروت تحطهم هيك على الزي، بأي مكان بإيدك اليمين. قطع الكروت حطها على الزي بس على السريع. شفتون قطع؟ برافو عليك. برافو عليك. برافو عليك. مو بس هيك، شوف هلا هاي الكروت مكانكم تشوفوها كلها ملخبطين، ما هيك؟ ماشي؟ تمام. انا اختفي. شوف هالمرة، شوف هالمرة انت كمان راح اعمل هيك الكروت بأي مكان بدك اياه، حط اصبعتك، خلي اصبعتك، okay؟ اي مكان بدك اياه. هون خلي اصبعتك، خلي اصبعتك، خلي اصبعتك. اللي بدك تشوفه شو هو. رجع اختار كمان بنت الكبرى. رجع لهذا. بتعرف تشوفوا ايش عم بتصير؟ ما بتعرفوا شو عم بتصير. هلا شوفوا مكانكم تشوفوا الكروت كلهم ملخبطين، ماشي؟ مزبوط؟ اول شيء شو رح اعمل؟ اول شيء رح ارجع على بنت الكبرى، اذا عملت هيك برجع بلاقيها. هلا انتم ما انتبهتوا اني شلون بنت الكبه كنت احطها هيك بالنص تطلع لفوق، ما هيك؟ ما انتبهتوا. الشيء اللي ما انتبهتوا عليه هلا برجع افرجيكم، الكروت كلهم ملخبطين. ماشي؟ الشيء اللي ما انتبهتوا عليه انتم اني انا كان معي بنتين كبه. بنت تكون فوق دائما، بنت احطها بالنص تكون هي فوق، فهمت علي كيف؟ هو الشيء اللي ما انتبهوا عليه كمان انه شلون؟ اني انا ما معي بنتين بس، انا معي شوفوا ثلاث بنات. يا الهي. هو الشيء اللي انتم ما انتبهتوا عليه مو بس ثلاث بنات، هو الشيء اللي ما انتبهتوا عليه انه الكروت كلياتهم بيدي بنات. ليكو ليكو كله بنات. ما في عندي كله بنات. لك لا ما كانوا بنات. كله بنات ليكو. بس ما كانوا بنات. هلا بعد ما صار كلياته بنات، اذا قطعت الكروت كمان عملت هيك، شوف تختفي اول بنت. واذا حركت ايدي فوق رح يرجع الكروت كلياتهم نظاميين، ما فيهم ولا بنت. الله. بدك سبعة. برافو عليك والله، بدك سبعة.